السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلمنا في الفيديوهين السابقين عن الشخير العادي والشخير الانسدادي والفرق بينهما وعن خطورة الشخير الانسدادي لأنه يسبب متلازمة انقطاع التنفس أثناء النوم، وأيضا تكلمنا عن أعراض هذا المرض وعن آثاره على الصحة وعن طرق التشخيص. واليوم سنتكلم عن الجزء الأخير وهو طرق علاج هذا المرض وأفضلها، لكن بعد الفاصل فابقوا معنا. إذا كنت تعاني من الشخير العادي الغير انسدادي الذي لا يؤدي إلى توقف التنفس، فإن العلاج هنا ليس ضروريا تماما، ومع ذلك يوجد هناك قواعد سلوك عامة يمكن أن يكون لها تأثير إيجابي في التقليل من احتمالية الشخير أو من حجمه. يمكن لهذه القواعد السلوكية التي سأذكرها بعد قليل على الأقل أن تساعد في تحسين نوعية النوم وجودته والتقليل من حدة الشخير الانسدادي وخطورة انقطاع التنفس أثناء النوم. هذه القواعد السلوكية هي كالتالي: أولا، وبشكل أساسي يجب مراعاة أن تكون بيئة النوم جيدة، بمعنى أنه يجب أن يكون على سبيل المثال مكان النوم هادئ قدر الإمكان، ويجب أن تكون غرفة النوم جيدة التهوئة. علاوة على ذلك يجب أن يتم الالتزام بطقوس وأوقات نوم معينة، مثلا أن نذهب للنوم بنفس الوقت في المساء وأن نستيقظ في الصباح أيضا بنفس الوقت كل يوم ومن دون استثناء، وأن تكون غالبية وقت النوم هي الليل وعدم الذهاب إلى النوم في وقت متأخر لما لذلك من ضرر على جودة النوم في مراحله المختلفة. ثانيا، يجب على الأشخاص الذين يعانون من السمنة تقليل وزنهم إلى المعدل الطبيعي، فذلك يمكن بالفعل تحسين التنفس الليلي ونوعية النوم بشكل ملحوظ، لأن الهواء أثناء الليل سيتدفق إلى الرئة بشكل جيد بسبب ذهاب ضيق الأجزاء العلوية للتنفس كنتيجة لتقليل الوزن. ثالثا، بشكل عام يجب تجنب الأطعمة التي تسبب الحرقة في المعدة، وأيضا تجنب العشاء المتأخر للتقليل من احتمالية حدوث الارتجاع الحمضي لما ذلك من تأثير كبير على أجهزة التنفس العلوية وعلى جودة التنفس. رابعا، يجب إن أمكن تجنب بعض الأدوية قبل النوم مثل مضادات الهستامين وأيضا الحبوب المنومة والمهدئات بشكل عام، لأنها في كثير من الحالات تقلل من نشاط التنفس وجودته. وإذا كان الشخص المعني يعاني مثلا من احتقان الأنف، فمن الممكن استعمال الأدوية والبخاخات ضد احتقان الأنف للتخفيف من الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. خامسا، ينصح دائما بالنوم على الجنب، لأنه في معظم الحالات يحدث الشخير أو توقف التنفس أثناء النوم فقط في وضع النوم على الظهر، ويوجد هناك العديد من الحيل التي تمكنك من النوم على جانبك، فيمكنك مثلا وضع وسادة على ظهرك عند النوم، أو لصق كرة تنس أو تخييطها في الجزء الخلفي من البيجامة، مما يحميك من الرجوع إلى وضعية النوم على الظهر. وإذا كان النوم على جانبك غير ممكن، فعليك على الأقل التأكد من أن الجزء العلوي من جسمك في وضع مرتفع. أما في حالة أن هذه التدابير العامة التي ذكرناها لم تكفي لعلاج توقف التنفس أثناء النوم، وخصوصا إذا بدأت التأثيرات على الصحة التي ذكرناها بالفيديو قبل السابق بالظهور، فعندها يجب البدء في العلاج التنفسي. والطريقة المفضلة هنا والأكثر شيوعا والتي أثبتت بالفعل نجاحها هي ما يسمى بتنفس السيباب، ومعنى ذلك بالعربي التنفس بالضغط الزائد ليلا بشكل مستمر، أي أنه يتم تغذية الممرات الهوائية بضغط هوائي عن طريق جهاز تنفس مرتبط به قناع يتم لبسه على الفم أو على الأنف أو على كلاهما،
وعن طريق الضغط الزائد الذي يولده هذا الجهاز، يبقى الحلق وبقية أجهزة التنفس العلوية مفتوحة بشكل كامل. ولهذا الغرض يقوم جهاز التنفس الاصطناعي بسحب الهواء من المكان المحيط وتوجيهه إلى الممرات الهوائية من خلال القناع المثبت بشكل محكم على الفم أو الأنف أو على كلاهما. ويوجد أنواع وشركات كثيرة مصنعة لأجهزة ضغط المجرى الهوائي هذه، وأيضا أنواع كثيرة من أقنعة التنفس، ولإيجاد الضغط والقناع المناسب لكل مريض وأيضا الضبط المناسب للجهاز يجب قضاء ليلة أو ليلتين في مركز طب نوم متخصص بهذا، والذي يقوم بعدها بالتحقق من نجاح العلاج بهذه الطريقة، وأيضا إجراء تعديلات أخرى مثل تغيير القناع أو ضبط الجهاز عند الحاجة. وبدون استخدام هذا العلاج ولو حتى لبضع ليالي تبدأ أعراض انقطاع التنفس النومي التي ذكرناها في السابق على الفور بالظهور. وبحسب إحصائيات ودراسات أجريت في هذا المجال، يعمل جهاز ضغط المجرى الهوائي الإيجابي هذا على تحسين نوعية الحياة بشكل ملحوظ لما لا يقل عن 70% من المرضى، ويؤدي إلى ذهاب الشخير وإلى الشعور بالانتعاش عند الاستيقاظ في الصباح، وأيضا إلى ذهاب الخمول والتعب طيلة النهار والتقليل من حموضة المعدة أو حتى اختفائها تماما إذا كان المسبب في الأصل هو الشخير. وعلى المدى الطويل تساعد طريقة العلاج هذه بالوقاية من ظهور الآثار التي قد تظهر بعد سنين بسبب هذا المرض، مثل أمراض القلب والدورة الدموية ونقص الأكسجين المزمن. ولا أخفيكم يواجه البعض مشاكل كبيرة في تقبل هذا العلاج، وأيضا في ارتداء القناع أثناء النوم خاصة في البداية، ويشكل ذلك بالنسبة لهم عبء كبير، لكن مع التدريب المستمر يصبح الأمر سهل للغاية ويتم التعود على جهاز التنفس، وفي مرحلة ما لا يستطيعون تخيل حياتهم من دون هذا الجهاز، لما لذلك من آثار إيجابية في حياتهم، آثار إيجابية ملموسة. وحسب معظم الدراسات لا يوجد أي خطورة أو مضاعفات لهذا العلاج الفعال، بل على العكس لا يوجد له إلا آثار إيجابية. وفي بعض الحالات يمكن إمداد هذا الجهاز عبر القناع أيضا بالأكسجين، على سبيل المثال إذا كان محتوى الأكسجين في الدم ينخفض بشكل كبير أثناء النوم، وإذا كان منخفض أصلا بسبب أمراض القلب أو الرئة الإضافية، أو إذا كان قد حدث تلف في أنسجة الرئة. أما إذا كانت هناك تشوهات جسدية أو تغيرات في منطقة الأنف والأذن والحنجرة أو في ممرات التنفس العلوية الأخرى، فيمكن أن تساعد التدخلات الجراحية في بعض الحالات التي قد تؤدي في حالة نجاحها إلى الشفاء التام والتخلي على جهاز التنفس هذا. فمثلا يمكن تصحيح انحناء الحاجز الأنفي وإزالة اللوزتين والأورام الحميدة وتشوهات الفك والحنك الرخو جراحيا، أو مثلا إجراء عملية إزالة الدهون والأنسجة الزائدة في منطقة الحلق وعند قاعدة اللسان، والتي يمكن أن تسد الشعب الهوائية أثناء النوم، وخاصة عند الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن. وبحسب نتائج دراسات أجرت في هذا المجال، تستطيع هذه العمليات إن كانت ناجحة شفاء نصف مرضى متلازمة توقف التنفس أثناء النوم. ولكن من الناحية الأخرى لما لم يستفيد النصف الآخر أي شيء من هذه العمليات، بل وعانى من آثار جانبية بسبب هذه العملية، مثل الصوت الأنفي وعند الحديث، أو ارتجاع السوائل إلى الأنف عند البلع والشرب. وإذا سأل أحدكم نفسه أي العلاجات أفضل لي، هل الجهاز التنفسي أو العملية الجراحية؟ فالإجابة صعبة، لأنها تعتمد على الحالة وعلى هل المريض فعلا عنده مشاكل في الممرات الهوائية العلوية تستطيع العملية بالفعل تصحيحها أم لا، وأيضا يعتمد ذلك على الأمراض الأخرى التي يعاني منها المريض. لذلك وجب على الطبيب المتابع للحالة هنا الفحص الدقيق والتأكد
من أن العملية بالفعل ستأتي ثمارها بقدر المستطاع، وإن استلزم الأمر استشارة أطباء آخرين متخصصين أيضا في هذا المجال لضمان عدم حصول أي أخطاء في القرار. أما بالنسبة للعلاج بالأدوية فلا يوجد حاليا دواء يمكنه من منع الشخير أثناء النوم، حتى لو كان هذا حلم العديد من الأشخاص المصابين بانقطاع التنفس أثناء النوم، وخاصة شركائهم، إلا في حال أنه قد بدأت بعض المضاعفات كارتفاع ضغط الدم أو عدم انتظام ضربات القلب وغيرها من المضاعفات بالظهور، فيمكن أو يجب استخدام الأدوية المخصصة لذلك. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، وإذا كان لديكم أي أسئلة اكتبوها في التعليقات وسأرد عليها بكل سرور. ولا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب للدعم وللاستمرار بهذه الفيديوهات. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.